السلام عليكم، شلونكم؟ سويت جبن، صراحة الطعم يجنن، كلش سهل وسريع وبسيط. استخدمت حليب كامل الدسم نوعية KDD، استخدمت باكيتين من هذا، خليته على نار شبه متوسطة أو لحد ما حمى. قريب ما حمى خليت ملح وخلطته مثل ما تشوفون. من حسيته بدا يغلي خليت خل أبيض، خل أبيض خليت تقريبا 6 ملاعق وبديت أخلط. راح يبدي يعزل عندي الجبن عن المي. هسه عفته شوية على جهة، حضرت الكاسة والقطعة القماش اللي خليت عليها هذا الجبن. شفتوا شلون عزل؟ صار المي وحد والجبن وحد. خليتها بهاي قطعة القماش وعفتها ساعة ساعتين وخليت عليها ثقل وصارت بهالشكل. كلش سهل وكلش سريع، تقدرون تسووه حتى الصبح كلش وتقدموه. المي مالته نفسه، قطعت الجبن وخليته بيه وخليته بعلبة وبالثلاجة وبس. أتمنى عجبكم.